كلنا عارفين ان فكره انك كمدرب يكون عندك لاعب خط وسط عنده رؤيه في الملعب كله ده شيء جميل، انما الاجمل بقى ان يكون اللاعب ده عنده كل امكانيات لاعب خط الوسط المدافع، ولكن لما تحتاجه خط وسط مهاجم ما يقولكش لا، تلعبه سيرد باك شغال وده حلو وكل حاجه. انما الكارثه في انه كان بيقدر يلعب صانع العاب ولا وكمان تسجيل اهداف واسيستات وحاجه كده. بص اقول لك، شفت كيميتش لاعب بايرن ميونخ لما تخلطه ببرونو فرنانديز لاعب المان يونايتد؟ هي نتيجه الخليط ده هيطلع لك فيها كامبياسو اللاعب الذكي اللي بيقدر يقود اي خط داخل الملعب بيشارك معاه. يعني لو لعبته قلب دفاع انت كمدرب كسبت قائد لدفاع الفريق، ولو لعب خط وسط هيبقى نفس الكلام. حتى لما كان بيلعب صانع العاب كان مش بس بيسجل وبيصنع، لا ده كمان كان بيسهل عليك كمدرب انك تطبق الضغط العالي على الخصم. عشان كده لما نيجي نقول انه واحد من اهم اللعيبه في تاريخ الانتر، ولا ومش الانتر بس، الارجنتين كلها، هنكون مش بنبالغ. وفعلا كامبياسو سيظل واحد من افضل ما انجبت الارجنتين لكره القدم. وده ليه بقى؟ ده اللي هنعرفه في حلقه النهارده. كامبياسو كان من مواليد الارجنتين سنه 80. بدايته بقى كانت في ناشئي نادي ارجنتينيوس جونيورز، النادي اللي كان من اكبر منتجي المواهب للعالم كله، واللي على راسهم طبعا دييجو ارماندو مارادونا. وطبعا اسم النادي ده مع ظهور كامبياسو باداء قوي يكون سبب في عرضه له من ريال مدريد، وفعلا يتم انتقاله للريال وتحديدا في سنه 96. وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى هو سنه 97، السنه اللي بداها كامبياسو بالمشاركه مع المنتخب في كوبا امريكا تحت 20 سنه، وظهوره باداء قوي جدا مع زمايله يكون سبب في تتويج الارجنتين بكوبا امريكا. ولا استنى، الموسم ما خلصش على كده، ده بعدها بكام شهر يتم انضمامه للمنتخب في كاس العالم 97 تحت 20 سنه، البطوله اللي فيها كامبياسو ظهر باداء راقي جدا، واللي بيه يكون احد الاسباب في فوز الارجنتين باللقب، وتحديدا لما سجل الهدف الاول ضد الاوروجواي في النهائي في المباراه اللي انتهت بهدفين لهدف عشان يتوج صاحب ال 17 عام باللقب الاغلى في تاريخ كره القدم. المهم بعدها يكمل مع ريال لحد سنه 98، يعني قضى سنتين معاهم بمشاركه في 41 مباراه وتسجيل 4 اهداف، عشان بعدها نسبه مشاركاته دي تكون السبب في انه يطلع اعاره لنادي اندبندي الارجنتيني عشان ياخد فرصه اكبر ويشارك اكتر، والنتيجه اللي ده يتم انضمامه للمنتخب في كوبا امريكا تحت 20 سنه في سنه 99. وطبعا انا عارف انك هتقول لي ان الارجنتين كان فاز بالبطوله دي، هقول لك انا ما هي دي الكارثه. تخيل لاعب لا يتجاوز 19 سنه يفوز مع المنتخب بثلاث بطولات ومنهم كاس العالم. وده بقى لو كان هيبشرنا بشيء فالشيء ده ان اللي جاي عظمه بكل المقاييس. ما علينا، المهم بعدها يستمر مع نادي اندبندي الارجنتيني ثلاث مواسم بمشاركه في 98 مباراه وتسجيل 14 هدف، وبعدها يرجع من الاعاره للريال ويقوم نادي ليفر بليت يطلب اعارته، وفعلا يقضي معاهم موسم 2001 2002 ويشارك في 37 مباراه ويقدر يسجل 12 هدف. وعظمه الارقام دي تخلي كامبياسو من اهم الاسباب في فوز ريفر بليت بالدوري الارجنتيني، وتالقه ده يكون السبب الاكبر في طلب الريال بالعوده للنادي، لان ساعتها النادي حس ان اللاعب نضج ويكون اضافه للفريق. وفعلا يتم العوده ويبدا مع ريال موسم 2002 2003 بمشاركه في 39 مباراه ويسجل اربع اهداف. وقله مشاركاته في الاهداف دي كان سببها مشاركاته الدائمه في خط الوسط المدافع، ولكن المضمون ان الريال بدا الموسم بالفوز بكاس الانتركونتيننتال، وبعدها الفوز بالسوبر الاوروبي، وبعدها الفوز بالدوري والسوبر المحلي، عشان يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 28 مباراه ويصنع هدفين. وقله المشاركات دي كان سببها طبعا معروف، وهو وجود بيكهام وجوتي وراؤول وزيدان وفيجو. ولكن على الرغم من كل الاسماء دي الا ان الريال ساعتها يخسر كل البطولات باستثناء السوبر الاسباني بعد الفوز على ريال مايوركا ب 4-2 بمجموع المباراتين. ولكن تتويج الريال ده ما يكونش له تاثير في وجود كامبياسو اللي قرر يروح الانتر بعد نهايه عقده مع الريال، وفعلا يتم انضمامه ويبدا موسم 2004 2005 بمشاركه في 44 مباراه وتسجيل هدفين وصناعه خمسه. والانتر ساعتها يفوز بكاس ايطاليا في عدم وجوده بسبب مشاركاته مع المنتخب في كاس القارات 2005، واللي فيها كامبياسو قدم اداء مميز جدا وكان من اهم الاسباب في وصول الارجنتين للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل هدف التعادل مع المانيا، عشان بعدها الارجنتين يستمر لحد مواجهه البرازيل في النهائي. ولكن تالق ادريانو ورونالدينيو وكاكا يحسم المواجهه بفوز البرازيل برباعيه، عشان بعدها يبدا موسم 2005 2006 بمشاركه في 48 مباراه وتسجيل 6 اهداف وصناعه 3، واللي بيهم يكون اهم الاسباب في فوز الانتر بكاس ايطاليا، وتحديدا بعد تسجيله هدف في النهائي. لا وكمان فوزه بالسوبر الايطالي على حساب اليوفي بعد هدف فيرون القاتل. لا ومش بس كده، لا ده كمان بعدها يتم اعلان الانتر بطل للدوري في موسم فضائح الدوري الايطالي، واللي بيها يتوج الانتر بالثلاثيه المحليه لاول مره في تاريخه. عشان بعد العظمه دي يبدا موسم 2006 2007 بمشاركه في 28 مباراه وتسجيل 5 اهداف وصناعه 3. وليت الارقام دي كانت بسبب انضمامه للمنتخب في كوبا امريكا 2007 واللي فيها كامبياسو تالق، ولكن تالقه ده ما يكونش سبب كافي في التصدي لتفوق البرازيل في النهائي بعد ما المنتخب البرازيلي فاز عليهم بثلاثيه. ولكن بعدها الظروف تتسبب في خروج كامبياسو من الحزن اللي كان فيه، وتحديدا لما الانتر قدر يفوز بالدوري والسوبر الايطالي، عشان بعدها كامبياسو يدخل موسم 2007 2008 بمشاركه في 44 مباراه وتسجيل 8 اهداف وصناعه هدفين. والارقام دي كبيره جدا على لاعب اغلب مبارياته كان بيلعب خط وسط مدافع. لا ومش بس كده، ده كمان لما اقول لك ان الاهداف دي كان منهم هدف في الفوز على اليوفي وهدف في الفوز على بارما وهدف في الفوز على فورنتينا وجينوا، عشان اهميه اهدافه دي تكون السبب الاكبر في فوز الانتر بالدوري الثالث على التوالي لاول مره في تاريخ الانتر. عشان بعدها يبدا كامبياسو موسم 2008 2009 بمشاركه في 47 مباراه وتسجيل 5 اهداف وصناعه 3، والانتر ساعتها يفوز بالسوبر المحلي والدوري بفارق 10 نقاط عن اليوفي الوصيف. عشان بعدها يدخل الموسم الجديد بمشاركه في 47 مباراه وتسجيل 4 اهداف وصناعه هدفين، ولكن اهميه الاهداف دي تكون السبب
السبب الاكبر في فوز الانتر بالدوري وكاس ايطاليا، وتحديدا لما سجل هدف في جنوا وفيرونا وصنع ضد نابولي وباليرمو، وده مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى هو تسجيله هدف في الفوز على تشيلسي في دور ال 16 في دوري الابطال، واللي بيها استمر الانتر بالفوز على سيسكا موسكو في ربع النهائي عشان بعدها يصعد لمواجهه برشلونه في سيمي فاينال البطوله، في المباراه اللي تفوق فيها الانتر بشكل اعجازي بكل المقاييس، واللي بيها صعد لمواجهه البايرن في النهائي في المباراه اللي فاز فيها الانتر بثنائيه ميليتو الشهيره، واللي بيها يتوج الانتر بدوري الابطال لاول مره بالمسمى الجديد. وكنا اتكلمنا عن تفاصيل البطوله دي بشكل اكبر في حلقه دييجو ميليتو هتلاقيها في القناه. المهم بعدها يكمل العظمه بالفوز بكاس العالم للانديه في الموسم الجديد، واللي فيه كان بياسو شارك في 45 مباراه وسجل 8 اهداف وصنع 3، واللي بيهم الانتر يفوز بالدوري والكاس والسوبر المحلي عشان بيها تكمل خماسيه الانتر الشهيره اللي اتكلمنا عنها في حلقه مايكون، واللي بيها يكون الموسم الاعظم في تاريخ كامبياسو والانتر كلها. عشان بعد العظمه دي كامبياسو يبدا موسم 2011 2012 بمشاركه في 47 مباراه وتسجيل 5 اهداف وصناعه 3، والارقام دي ما تكونش سبب كافي لانقاذ الانتر من موسم كارثي، وتحديدا بعد ما خسر السوبر ضد اي سي ميلان وبعدها يخرج من دور الثمانيه في كاس ايطاليا، وحتى الدوري احتل فيه المركز السادس، واللي بيكون اسوا موسم له مع الانتر. المهم بعدها يبدا موسم 2013 بمشاركه في 48 مباراه وتسجيل 4 اهداف وصناعه 8، ولكن برضه يكون في استمرار في هبوط المستوى للفريق، وتحديدا بعد احتلال الانتر المركز التاسع في الدوري. وده بقى ياخدنا للموسم اللي بعده اللي فيه كان بياسو شارك في 33 مباراه وسجل 4 اهداف وصنع هدفين، ولكن استمرار الانتر في هبوط المستوى يكون السبب في ان كان بياسو بعد نهايه عقده يقرر الانتقال لليستر سيتي اللي لسه صاعد في الدوري الانجليزي، وفعلا يتم انضمامه ويبدا موسم 2014 2015 مع ليستر سيتي ويشارك في 33 مباراه ويقدر يسجل 5 اهداف، ولكن اهميه اهدافه تتلخص في هدف في الفوز على اليونايتد، وهدف في الفوز على ويست هام، وهدف في التعادل مع ايفرتون. ولكن بعدها على غير المتوقع يتم انتقاله لنادي اولمبياكوس اليوناني، وعلى الرغم من ان تجيله اصابه في الاوتار الا انه قدر يشارك في 21 مباراه ويسجل 4 اهداف ويصنع هدفين، وكان من ضمن الاسباب في فوز اولمبياكوس بالدوري عشان بعدها يدخل موسم 2016 2017 ومشاركه في 28 مباراه وتسجيل 3 اهداف وصناعه هدف، وبرضه اولمبياكوس يفوز بالدوري عشان بعدها في نهايه الموسم يقرر الاعتزال بعد ما تجاوز ال 36 عام، وبعد ما قدم مسيره تستاهل الاشاده من كل الجهات، كونه واحد من افضل اللعيبه في الانتر، ومش بس الانتر لا ده كمان ممكن يكون من افضل اللعيبه في تاريخ الارجنتين. ولكن لو اتكلمنا عن مسيرته بلغه الارقام واللي تتلخص في 589 مباراه فقط مع الانديه وقدر يسجل فيهم 65 هدف وصنع 44، وده طبعا اللي في الموقع، انما الواقعي ان كان بياسو تجاوز التسجيل 100 هدف ما بين الدوري الانجليزي والايطالي والاسباني وغيره، واللي فاز فيهم بالدوري ومرتين السوبر المحلي ومره السوبر الاوروبي وكاس الانتر كونتيننتال، وكمان فوزه مع الانتر بالدوري 5 مرات وكاس ايطاليا 4 مرات والسوبر المحلي 3 مرات، والاهم طبعا فوزه بكاس العالم للانديه ودوري الابطال، واللي بيهم يكون واحد من افضل 10 لعيبه في تاريخ الانتر بعد حصاده 15 بطوله مع النادي. ولكن ده ما ينسيناش فوزه بالدوري اليوناني مرتين مع اولمبياكوس، وكمان فوزه بالدوري الارجنتيني مع ريفر بليت، واللي بيهم يكون فاز ب 23 بطوله، واللي بيهم يكون الاكثر تتويجا بالبطولات في الانتر، لا ومش بس الانتر لا ده الارجنتين كمان، وطبعا ده كله قبل ما ميسي يتجاوز كل الارقام دي. ما علينا، المهم ان كل ده كان مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمراحل المنتخب اللي بداها بدري جدا وقدر يشارك في 69 مباراه ويسجل 8 اهداف وقدر يفوز فيهم بكوب امريكا للشباب مرتين، والاهم هو فوزه بكاس العالم 97 مع نفس المرحله. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.